الله يا ربي ما نطيحش في الفيديو هذا، راح ندير فيديو بلا ما نطيح، راكم تقولوا لي ما تطيحش، ان شاء الله يا ربي ما نطيحش. بو صح الامام هذاك اللي درت عليه فيديو تاع لا تقلق، صح ما نتقلقش normal عادي، نحط معاك شوف تبعني بشوية وقول لي ما تقلقش. صاي السكنة شكون اللي تديها؟ شكون اللي يدوها؟ حاب غلط طيحتني العاهرات. تروح البطالة اللي من طاوها، وهذا الشيء قاع وزيد ساكن في عين دفله، وين exact؟ في عموره. فهم دوكا، فهم دوكا نطيح، فهم زبي كيفاه ما نتقلق. لازم تعيش مقلق يا ربك، كل ما تعيشش مقلق في البلاد هذه ربي يحاسبك. لازم تتقلق باش تدي حقك، حقك ما عندكش، لازم تتقلق هكا ربي ما يحاسبكش.